سلام البنات، مرحبا بكم في قناة ذوقنا جمالي الطبخ. نتمنى تكونوا بخير وانتم تشوفوا هاد لا فيديو. اليوم ان شاء الله جبت لكم طريقة تحضير راسيخ في الدار بمكونات جد بسيطة واقتصادية، وتجيكم خير من اللي تباع في المحلات من جهة السعر وكي تكونوا تخدموا بها، وسورتو بطريقة جد مفصلة. وحنوري لكم تاني مراحل اللي طيب فيها، والمرحلة اللي نتوقفوا فيها الطياب باش تخرج لكم ناجحة 100%. وتاني البنات اللي طيبوها ويقول لك بلي جاتنا يابسة ويبستنا كامل، راح نوري لكم الخطأ اللي راكو توقعوا فيه. وإذا حبيتوا تطيبوها وتنجح لكم 100%، ما عليكم غير تفرجوا لا فيديو هذه من الأول حتى الآخر، ما تزابيوش كامل. وقبل ما نبدا في الشرح حبيباتي، نطلب منكم ما تنسوش ديروا لي ابوني البنات اللي مازال ما اشتركوش في قناتي، جنب لا فيديو وتفعلوا الجرس هكذا باش كل ما ندير فيديو جديد يلحقكم الاشعار. بسم الله، نبدا معاكم في المقادير. هنايا باش نحضروا لاسيغ تاعنا نحتاجو كيلو سكر وكيلو خل، يعني هاد الوصفه ما راحش نحتاجو فيها الليمون. هكذا نحتاجو فيها غير السكر والخل. نتوما اللي اذا درتوها لي اول مره استعملوا كيلة صغيره، يعني كيلو بالكاس تاع لاتاي، داك الفنجان الصغير تاع لاتاي كيلو به. انا كيلت بهذا الكبير يرفد 240 مليلتر. كما قلت لكم هاد الوصفه نستعملوها بالخل برك، لخاطر شتو كيما على بالكم في فصل الصيف الليمون يكون بزاف غالي، وما راحش تكون عندكم وصفة اقتصادية. أما هذه تاع الخل راح تجي بزاف ناجحة، ومن مميزات الخل ينقص في نمو الشعر. يعني هذه افونتاج من لي زافونتاج تاع هاد الوصفة هذه. كيما شفتوا معايا استعملت كاس سكر وكاس تاع خل ابيض. فوالا، هنايا كي نروحوا للنار نشعلوها ابتي فو، وكيما شفتوا شعلت هذيك الصغيرة كامل فيهم. ودركا نبدا نشرح لكم في مراحل التحضير. في هذه المرحله الاولى كي يكون السكر مازال ما دابش، نقعدوا نحركوا بالمغرف، ما نحبسوش كامل حتى يذوب لنا مليح السكر في الخل. على بالكم حبيباتي هاد الوصفه لو كان تجربوها راني متاكده باللي راح تعجبكم وتجيكم خير من تاع المحلات، وتولوا كامل ما تستغناوش عليها. وشنو كيما قلت لكم في البدايه، اللي اول مره تجربها تستعمل كيلات صغار. هذه هي. هنايا راه داب لي هذاك السكر في الخل، كما قلت لكم استعملت الخل الابيض. نحطو المغرف جانبا، ومن بعد نحركو من داك. فوالا، انايا هكذا كنت نروح نخدم شغالاتي ومن داك نعاود نولي ليه ونحركو هكذا. ودركا نشرح لكم مدة الطهي، يعني راح تاخد لكم على حسب لا كونتيتي، اذا كانت لا كونتيتي صغيرة راح تاخد وقت صغير، واذا كبيرة سي لو كونترير. نتوما في المرحلة الأولى تقعدوا تخدموا شغالاتكم وتحركوا، تخدموا شغالاتكم وتحركوا حتى تشوفوا فيها بدات تغلي. كي تبدا تغلى هنايا نقعدوا عندها ما نبوجيوش كامل، ونبداو نديروا لها لي تيست. هنايا انت تتحكمي في الوقت، الكمية اللي استعملتيها مع الوقت اللي خداته لك، باش كي ديريها المرة الثانية تجيك بزاف سهلة. هنايا كي بدات تغلى، درت لها التست الاول. شوفوا معايا اللون تاعو جا ابيض شفاف وما جاش يتلاصق في يدي. وكيما شفتوا راني نحيت الكاسرونه من النار هكا باش ما تحرقوش يديكم. يعني نورمال اذا نحيتوها من النار ورحتوا ديروا التست تاعكم. كيما شفتوا معايا عاودت رجعتها للنار وخليتها تزيد تكمل تغلي. انايا راني ندير معاكم هاد المراحل اكسبري هكذا باش تنجح لكم ان شاء الله من اول مره. وهنايا مور ما خليتها تزيد تغلي شويه، زدت فرغت على الطبسي هذاك. يعني كيما راكم تشوفوا اللون تاعها بدا يولي صفر شويه، ماشي شفاف كاع كيما الاول. ما راهيش تلصق في يدي، عاودت رجعتها. نتوما اذا درتوها لي اول مره تجيبوا معاكم طبسي هكا وتبداو ديروا هاد لي تيست، قعدوا ديروا هكا قطرات في الطبسي وتشوفوا المراحل. مي والله يا البنات جو بونس با تلقاو كاش قناة في اليوتيوب دارت لكم شرح مفصل
ومبسط كيما هذا. سي بور سا نطلب منكم الدعم، يعني فضلا وليس أمرا. فوالا هنايا راني عاودت رجعتها تغلي شوية وزدت درت قطرة. شوفوا هنايا الفرق، القطرة اللي درتها دركا راهي شدت روحها، يعني ما كانتش سائلة، نستعملوا كمية صغيرة برك. وتاني كيما شفتوا معايا راني حبست الغلايان، راني حطيت الكاسرونه قدام الطبسي باش تشوفوا بلي نحيتها من النار كي جيت نتيستي، على خاطر لو كان نخلوها راهي تزيد الطيب اكثر. شوفوا معايا كي نحيت هذيك القطره راهي تتلاصق بين يدي، شتو تلاصقت. مي كي جيت نحطها على يدي باش نيبيلي راهي تلصق في يدي، ما حبتش تطلع. هنايا واش نستنتجو انه لاصيغ تاعنا طابت، مي لازم تزيد تغليه خفيفه. وهذه المرحله الحساسه كامل اللي كي نجو نطيبو فيها لاصيغ. علاش؟ على خاطر لاصيغ تاعنا طابت ومام طون ما راناش حابينها تنحرق وتجينا يابسه. هنايا وفي هذه المرحله بالضبط لازم نعسوها تخي بيان ونديروا لها بزاف لي تيست هكذا باش ما تغلبناش. شوفوا هنايا راني نحيتها من النار، راهي سائله توجور. زدت درت لو تيست، هاوليك اللون خرج اصفر فاتح، لازم يجينا اصفر فاتح. استنيتها حتى بردت ومن بعد بديت نسيي فيها. انا هنايا وين ولات لي صفراء ما زدتش طيبتها بزاف مور لو ديرني تيست هذاك اللي قلت لكم فيه طابت لي. يعني انا شكيت بهذا الخل الابيض راح تجيكم الخدمه سهله بزاف، على خاطرش الالوان راهم يبانوا لكم في الطبسي كيفاه. ومام اذا درتوها بالخل الاحمر هذاك يعني راح تنجح. ديجا راني درت فيديو من قبل عليه، مي هذا راني درت الشرح يعني مفصل اكثر. دركا مر ما نحيت لاصيغ تاعي بديت نعاود ندير لها التيست. شوفوا معايا راهي تتنحالي فاسيلمون، يعني في هذه المرحله اللي لازم نحبسو. ولازم تاني ننبهكم على حاجه، لا كونتيتي اللي ديروا بها التيست كيما شتو تكون صغيره بزاف. فوالا هنايا هذه هي المرحله اللي طابت لي فيها، راكو شفتوا كيفاش طابت لي، كنت نيبيلي بها فاسيلمون. هنايا تفرغوها فاش حبيتو، فوق كارلاجه ولا حبيتو تجيكم بزاف سهله باش تخرجوها ديروها في ليمول تاع السيليكون. يعني في هاد ليمول راح تخرجوها بكل سهوله ما تعبكمش كامل. باغ كونطخ كي كنت نفرغها فوق الكارلاجه يعني كانت تاخذ مني شويه جهد. ودركا نروح للمرحلة اللي بزاف مهمة ليا باش ما نلقاش تعليقات سلبية ويقولوا لي هاي جاتنا يابسة ما نجحتلناش. شتو هاد لا كونتيتي صغيرة راح نزيد لها تغلية وحدة وما راحش نزيد كامل بزاف الوقت وتشوفوا النتيجة. هنا راني زدت غليتها شوية وفرغتها في الطبسي. شوفوا معايا القوام سائل، لكن اذا ما عسيتوهاش راح تعطي لكم هاد الريزولطا مع الاول تبان لكم باللي راهي ناجحه وفي الاخير تيبس لكم. سي بور سا نقول لكم لازم تعسوها. والحاجه المهمه كامل في نجاح لاصيغ تاعنا هي الوقت تاع الطياب. هاي ليك راني كونتها كوم اون بول كيما هذيك اللي جاتني ناجحه، راني نفتح فيها ومن بعد دقيقه واحده تبدا تيبس بين يديا وما تحبش تتفتح لي. راني نحيت شويه منها باش تشوفوا، زعما جيت نتيستيها هكا باش نحي منها. شوفوا ما حبتش ميم با تلصق في يدي، كنتوا تشوفوا معايا. يعني هاد الخطأ اللي ما لازمش توقعوا كامل فيه. تبعوا الخطوات بالتفاصيل، عاودوا الفيديو وجربوها. هاي ليك عاودت رجعت ليها ما حبتش تفتح لي. هنا علاش؟ على خاطر زدت طيبتها اكثر من لازم. فوالا. ودركا عاودت رجعت لاصيغ تاعي ناجحه، نحيت شويه من المول باش تشوفوا القوام تاعها. شوفوا معايا كيفاش جات، يعني نفتحوها بكل سهوله ونقدروا نحتفظوا بها لمده بزاف طويله ما تفسدناش كامل. بعد ما بردت لي شويه لاصيغ تاعي بديت نخدم فيها باش تشوفوا كيفاش جاتني ناجحه. نخدم بيها بكل سهولة. هنايا كاين بنات عندهم مشكل تاع كي يبداو يديروا فلاسيغ تلصق لهم كامل في يديهم. واش ننصحهم يديروا؟
يحطوا لاصيغ في فريجيدار ويغسلوا مليح يديهم ويمسحوها ويعاودوا يولوا لهذيك لاصيغ تاعهم ويخدموا بها. هاد الشيء راح يساعدهم كتر. ويعني بلا ما نزيد نعاود نقول لكم باللي وصفة ناجحة يعني الصورة راهي توضح كل شيء، والمراحل كامل في لا فيديو، ما عليكم غير تبعوهم وما تخليوهاش طيب فوق اللازم. راكو شفتوا معايا وش يصرى كي طيبوها زيادة. حبيباتي نتمنى تجربوها وتنجح لكم ان شاء الله من اول مرة، سينو نعاودوا لها حتى تنجح لكم ان شاء الله، وجربوا بكمية صغيرة المرة الاولى. ودركا ما عليا غير نقول لكم انا راني ندير اللي عليا، نجيب لكم لي زاستوس لي غوسات نشاركها معاكم للاستفادة. سي بوغ سا نطلب منكم الدعم للقناة، قناتنا هذه، تشتركوا معايا وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد، وتبارطاجوها مع كامل اللي تعرفوهم العائلة والأصدقاء. ويعني بوغ موا هاد القنوات التعليمية واللي نستفادوا منهم هما اللي يستحقوا الدعم، والباقي عليكم. هنايا مور ما بردت لي لاصيغ تاعي راح تخرج لي فاسيلمون هاد لي مول تاع السيليكون. اما طريقة الحفظ تاعها نجيبو ساشي يكون شوية شاد روحو، ماشي كيما هادوك لي ساشي اللي نقضوا فيهم. انا استعملت هادوما اللي يستعملوهم كشغل دي ناب، ولا تستعملوا ساشي تاع حليب تغسلوه مليح تنشفوه وديروا فيه لاصيغ تاعكم، تجمعوها كامل وديروها في ساشي واحد. مي انا حبيت نديرهم هكا رزمات صغار باش اشاك فوا نجبد منها، يعني ما نجبدش من الكميه الكبيره، هذا ما كان. سي بوغ سا قسمتهم. وفي نهايه هاد لا فيديو نقول لكم تهلاو في روحكم، ان شاء الله تجربوها وتنجح لكم. وما تنسوش الدعم للقناه، جام ابوني وتفعيل الجرس.